واحد اللي عملنا هاد المفاجاه، اخي يوسف. صح هشام، صح. Patron. الحاج ديالنا. كيفتينا patron. مرحبا بك اخي. توحشناك patron. بالله نورتي تطوان اخي. الله ينورك بنور الله patron اخي. كبر هذا. الله يكبر بك. كيفاش هاد العيطه؟ قلتي لي اجي اجي عندي لك خليها مفاجأة. هيدك دابا انت يا. لا معايا واسكت. بغيتي نعمل لي مفاجاه. المهم النهار ديالك اليوم انا خصني نعدل. دابا اذا كنتي كتسوق تزيد انا خصني نعدل هاد الفيديو ماشي نزيد، ولكن المهم تينا. صافي patron، يلا بحال patron. هشام. ها احنا وصلنا. وصلنا الى دابا خي هشام غتدخل. فين هذيك بوفا؟ جيبوا له شي حاجة عدلوها له في عينه. اسمع، جيب له شي حاجة عدلوها له في عينه بس دابا المفاجاه. اه ضروري اخي. يلا نشوفوا هذه المفاجاه. زيد اخي. لا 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 لا، بلاتي بلاتي بلاتي. ال design ديالك كلشي عرفتي خدامين. الله الله. شي 3 ايام واقفين، انا قلت لهم هشام. خدامين المفاجاة ديالي. ديالك. لا لا، شوف هذه المفاجاه. الله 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 الله. الصحة. الله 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 الله، شنو هادشي هذا؟ عمره مباركه. والله يبان سلك اخي، هذا هو ال régal ديالي. Régal الله الله اخي. محمد هذا هو. محمد ديالنا، صحتك اخي، يعطيك الصحه، تسال كل خير، والله العظيم تسال كل خير. عدلتينا اخي محمد، المراة ديالي عدلت مدام. الصحة. ما شاء الله، تبارك الله عليك، الله يعطيك الصحه، الله يعطيك الصحه وكنشكرك بزاف. شكرا لك والله يكبرك. الله يكبر بك لاله، وشكرا على هذه الهدية هذه وكنشكرك بزاف بزاف. تستاهل كل خير. ما شاء الله، عمره مباركة والناس السمية ديالي. وتبارك الله عليكم وكنتمنى لكم التوفيق ان شاء الله. أجمعين. وكما كتعرفوا الاخوان، هنايا اي واحد بغى شي commande، شي مناسبه، خطابه، العرس، عيد ميلاد، عندك اي حاجه، بغيتي شي حاجه، انا نخليكم lien الانستغرام ديال نهى، عندها تبارك الله داك الشيء غزال ما شاء الله. يعني انا ما غنهضرش بزاف، دخلوا وشوفوا، يعني الخدمة هي اللي غتبان، فهمتيني؟ غتدخلوا عندها اي حاجه، قلت لكم غنخليكم ال lien الانستغرام ديالها، بغيتوا تواصلوا معاها، اي واحد بغى شي حاجة اجيو عندها ومرحبا بكم اخوتي عند نهى. وشكرا بزاف وكنشكروا اي واحد اللي عمل لنا هذه المفاجاه، اخي يوسف. صح هشام، صح. كاين اخوتي، السلام عليكم.